وجئت بالخير للماضي وللآتي، ما مثل ما نلت من فضل فقد جمعت لك المفاخر، بابن كامل الذات لقد سموت على الآباء منقبة كبرى وذكرا جميلا في السماوات. لقد سموت على الآباء منقبة كبرى وذكرا جميلا في السماوات. يا بعل آمنة من خصصت شرفا حماكم الله عن كل الخطيئات. آمنتما برسول الله معجزة فأنتما الآن في فردوس جناتي. يا أكرم الرسل قد فقت الورى نسبا أبا وأما وأجدادا وجداتي. يا أكرم الرسل يا محمد، يا أشرف الرسل يا حبيبي، يا أبا الزهراء يا أبا القاسم، يا أشرف الرسل عند الله منزلة. وقف عليك أناشيدي وأبياتي، أنا الأمين على مدح النبي ذا نادى المنادي وقال المصطفى ندعوك بالمختار مبتهلا، هب لنا الزيارة مرات وكرات يا رب. بالمصطفى يا رب جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة، يا واسع الجود والكرم كلكم صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأهداهم إلى الحق طرقا. كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفسح في الإحسان ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا ضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه، من رآه بديهة هابه، وإذا دعاه المسكين وجاء
يقول الحق لو كان مرا ولا يثمر لأحد غشا ولا ضرا. من نظر في وجه سيدنا محمد علم أنه وجه جذاب، وكان صلى الله عليه وسلم ليس بغماز ولا عياب، إذا سر فكأنما وجهه قطعة قمر، وإذا تكلم صلى الله عليه وسلم فكأنما الناس يجنون من كلامه أحلى ثمر، وإذا تبسم صلى الله عليه وسلم فكأنما تبسم عن مثل حب الغمام، وإذا تكلم صلى الله عليه وسلم فكأنما الدر يسقط من ذلك الكلام، وإذا تحدث صلى الله عليه وسلم فكأن المسك يخرج من فيه، وإذا مر صلى الله عليه وسلم بطريق عرف من طيبه أنه قد مر فيه، وإذا جلس صلى الله عليه وسلم في مجلس بقي طيبه فيه أياما وإن تغيب، ويوجد منه أحسن طيب وإن لم يكن قد تطيب. وإذا مشى صلى الله عليه وسلم بين أصحابه فكأنما هو القمر بين النجوم الزهر، وإذا أقبل ليلا فكأن الناس من نوره في أوان الظهر، وكان صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة، وكان يرفق باليتيم والأرملة. قال بعض واصفيه: ما رأيت من ذي لمة سوداء في حلة حمراء أحسن وأفضل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، ولما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم. يا والد المصطفى حزت الكمالات وجئت بالخير، وجئت بالخير للماضي وللآتي، ما مثل ما نلت من فضل فقد جمعت لك المفاخر، بابن كامل الذات لقد سموت على الآباء منقبة كبرى، وذكرا جميلا في السماوات، لقد سموت على الآباء منقبة كبرى، وذكرا جميلا في السماوات. يا بعل آمنة من خصصت شرفا حماكم الله عن كل الخطيئات، آمنتما برسول الله معجزة فأنتما الآن في فردوس جنات. يا
قد فقت الورى نسبا أبا وأما وأجدادا وجدا